السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني اخواتي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم راح اعلمكم طريقة تنزيل برنامج تيليجرام. هذا برنامج تيليجرام عبارة عن كأي برنامج على واتساب، مثل فايبر. طبعا له ميزاته، بيختلف عن هذاك البرامج. راح نعلمكم كيف تنزيله. هلا اولا نروح على السوق بلاي. طبعا البرامج، اي برنامج بدك اياه بدك تروح على السوق بلاي. البرامج كل ما يخص الهاتف، تنزيل البرامج ما برامج، طبعا وين بدك تروح؟ على السوق بلاي. هلا نروح على السوق بلاي نكسه، هون نعطي بحث، نسجل هون تيليجرام. عفوا، طبعا سجلنا هون، طلع معنا. هلا ندخل عليه ونعطي تثبيت، نعطي قبول. هلا بيتثبت معنا البرنامج. ما عندي مساحة، راح امسح تطبيق وبرجع لكم. طبعا بلش يتثبت معنا البرنامج هلا. طبعا اخواني مثل ما شفتوا هلا ثبت البرنامج. هلا نروح على البرنامج بنفتحه. برنامج طبعا تفعيله كمثل اي برنامج على رقم الموبايل. هون بقول لك دولة، اختار الدولة بدك اياها. هون اي دولة انت ساكن تحط دولتك. انا هلا ساكن بتركيا، راح احط دولتي. هون تحت بتحط الرقم. طبعا انا حطيت رقمي. هلا نعطي هيك التالي. هلا بنستنى شوي، بيجينا خلال دقيقتين بيجينا رسالة. هاي جاني رسالة. هلا ندخل الكود 35 255. ثبت معنا بشكل نهائي. هيك بكون ثبتنا برنامج تيليجرام. إذا عجبكم الفيديو لا تبخلوا علينا بالاشتراك واللايك، وتابعونا، هناك فيديوهات جديدة، يعني شي جديد ننزلكم إياه. وإذا عجبكم ما تنسوني على قناتي، أعطوا اشتراك ومشاهدة، وإن شاء الله راح نزودكم فيديوهات جديدة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.